أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. سورة الصف مدنية. سورة الصف مدنية. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبح لله ما في السماوات وما في الأرض. سبح لله ما في السماوات وما في الأرض. وهو العزيز الحكيم. وهو العزيز الحكيم. يا أيها الذين آمنوا. يا أيها الذين آمنوا. لم تقولون ما لا تفعلون. لم تقولون ما لا تفعلون. كبر مقتا عند الله كبر مقتا عند الله أن تقولوا ما لا تفعلون. أن تقولوا ما لا تفعلون. إن الله يحب الذين إن الله يحب الذين يقاتلون في سبيله يقاتلون في سبيله صفا كأنهم صفا كأنهم بنيان مرصوص. بنيان مرصوص. وإذ قال موسى لقومه وإذ قال موسى لقومه يا قوم لم تؤذونني يا قوم لم تؤذونني وقد تعلمون أني وقد تعلمون أني رسول الله إليكم. رسول الله إليكم. فلما زاغوا ولما زاغوا أزاغ الله قلوبهم أزاغ الله قلوبهم. والله لا يهدي القوم الفاسقين. والله لا يهدي القوم الفاسقين. وإذ قال عيسى ابن وإذ قال عيسى ابن مريم يا بني مريم يا بني إسرائيل إني إسرائيل إني رسول الله إليكم رسول الله إليكم مصدقا لما بين مصدقا لما بين يدي من التوراة يدي من التوراة ومبشرا برسول يأتي ومبشرا برسول يأتي من بعد اسمه أحمد. من بعد اسمه أحمد. فلما جاءهم بالبينات فلما جاءهم بالبينات قالوا هذا سحر مبين. قالوا هذا سحر مبين. ومن أظلم ممن افترى ومن أظلم ممن افترى على الله الكذب على الله الكذب وهو يدعى إلى الإسلام وهو يدعى إلى الإسلام. والله لا يهدي القوم الظالمين. والله لا يهدي القوم الظالمين. يريدون ليطفئوا نور الله بأفواههم نور الله بأفواههم. والله متم نوره والله متم نوره ولو كره الكافرون. ولو كره الكافرون. هو الذي أرسل رسوله والذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون.